مرحبا بكم واضح، معكم حفيظة في ولاية بجاية. Alors حفيظة pilote تاع parapente، وحاليا رانا نديرو les biplaces باش نقدروا نخلو الناس تعيش معنا الجانب السياحي تاع هذه الرياضة. نحبوا les sports extrêmes، donc العشق تاع المغامرة والرياضات سواء الجبلية ولا الجوية خلانا نجربوا هذا الجانب كما نقولوا حنايا الشغف تاعنا في المغامرة في الحياة، يعني جميع حاجة فيها مغامرة نحبوا نجربوها. اولا كانت حاجة يشوفوها الناس bizarre، يخافوا منها، يقول لك risque risque risque، كنت تسمع غير كلمة risque. من بعد كي بداو الناس يجربوها وعاشوا معنا هذيك السعادة ديالها في السماء، ولاو كامل حابين يطيروا. ما كنتش نستنى باللي راح يكون الطلب كبير على هذه الرياضة، خاصة من الجانب النساء. يعني ما نكذبوش باللي الاغلبية تاع la demande راهي عدد كبير من النساء، يعني كاع النساء الجزائريات حابين يطيروا. Donc هذه الرياضة صح انه الرياضة قبل كل شيء انها الرياضة، ولكن في يعني في au même temps راهي تساهم في ال développement تاع le tourisme local و national. مكان اسمه عين ميمون طرت فيه في الثلج، وكانت تحفة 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 كبيرة، ما تقدرش تتصور شحال شابه. يعني ما كنتش نعرف باللي كاين اماكن في بلادي شابين لهذه الدرجة، بالرغم انه انا نمارس بزاف الرياضات الجبلية، بصح رياضة ال parapente خلتني نكتشف جانب اخر للجمال تاع الجزائر. بينا نشوفوا اكبر عدد ممكن نتاع طيارين في السماء الجزائر.